في أحد الحوارات قالت الفنان هند رستم إنه لما انتقل فريد الأطرش وسكن في الزمالك كان في واحد يستنى ميعاد نزوله كل يوم ويشوفه من بعيد لحد ما يركب عربيته ويمشى. وفي مرة حاول يقترب من عربية فريد يسلم عليه، فحارس فريد رفض. البواب لاحظ ده فنادى على الراجل سأله. الراجل قال له: أنا طه متولى موظف في صيدناوة وبحب الأستاذ فريد قوة، ولما عرفت إنه سكن هنا وأنا ساكن على سطح العمارة اللي وراكم بقيت أجي أشوفه وهو خارج رايح حفلاته. البواب في مرة كان بيجيب طلبات للأستاذ فريد، فحكى له قصة الراجل اللي بيحبه ده. فريد قاله تعالى، ونزلوا راحوا العمارة اللي وراهم وطلعوا للسطح. فريد قاله اندهله. البواب قعد ينده: يا أستاذ طه. فطلع الراجل راح فريد وأخده بالحضن وقاله: انت كل يوم بتجيلي النهاردة، قلت جيلك أنا، حبك ده وسام وبحبك ده، أنا موجود وبستمد القوة